اهلا بيكم في اول الحلقات اللي في السلسله اللي بنتكلم فيها على دور الاكاديميا في مجال السيارات. ليه ده وليه الابروتش ده وليه الزاويه دي في التناول؟ لان ببساطه احنا مؤمنين ان كل المشتغلين في المجال يهمنا جدا نشوف الاساسيات اللي هم مش موضوع دراستها بس خلفيتهم هيفكر ازاي، مش بس كمهندسين ولكن كفنيين وكناس مشتغلين في المجال. ده مهم جدا عشان نتناول دور الجامعات في المبيعات والصيانه وخدمات ما بعد البيع وسلاسل الامداد، وحتى في الاي تي اللي هي كتير من الكونسلتنتس اللي فيها بيبقوا منتمين للحته دي من المجال بتاعنا. طبعا يشرفني بشكل عام التواجد في احد القلاع التعليميه اللي في مصر، ومش بس في مصر ولكن في المنطقه العربيه والشرق الاوسط وافريقيا، اللي بتصدر القوى البشرية الكبيرة المهنية اللي بيمثلوا القادة في المجال ده، سواء في مجال زي ما قلنا التصنيع أو غيره جوه مختلف الزوايا في مجال السيارات نفسه. وده دور البودكاست، نفهم الناس دور الكيانات التعليمية المهمة اللي بتمثل ده، ومدى تعاونها مع القطاع الخاص، وإزاي ده بيوفر المناخ المهم لتوريد القوة البشرية المهنية في مجال السيارات. من أكبر المقولات اللي أنا دايما بسمعها، وأعتقد مش أنا بس، كمان ضيفي العزيز النهاردة، هو النظرية غير التطبيق. وهي ده مش حقيقة تماما، لأن بدون النظرية وإن احنا يبقى عندنا الفاندمنتالز أو الأساسيات اللي احنا بنبني عليها التطبيق نفسه، عمر ما هنقدر نتعامل مع مختلف الظروف في ده. وهو ده اللي هنتناقش فيه النهاردة، وهيكون محور من المناقشات أو محور أساسي في المناقشات بتاعتنا النهاردة. طبعا من ضمن الحاجات الأساسية حقيقة دور الكلية في التعليم، وهل هو بس بتضيف الفاندمنتالز والسكيلز، ولا هو مجرد شهادة تخرج بدرجة معينة سواء بكالوريوس أو دبلومة أو غيره بتضيفها للخريج. ومن ضمن الحاجات اللي هي المهمة اللي هنتكلم فيها النهاردة برضو هي الزوايا المختلفة في التعليم والأنشطة أو حتى المجالات اللي بيطلع المهندس كمهندس سيارات بيجهز إنه يشتغل فيها، سواء في الهندسة كتجهيز وميثودولوجي أو النظريات التعليمية اللي هو بياخدها، والتجهيز لسوق العمل، سواء هيشتغل في التصنيع ايه هي السكيلز اللي هو محتاجه زي التايم مانجمنت او التحكم في الوقت والسلاسل الامداد والتموين، بعض السكيلز زي 7 habits of highly effective people مثلا، اللي انا مؤمن انها احد الحاجات الاساسيه والرئيسيه دايما في دور اي واحد مهني بيحاول يضيف قيمه لنفسه عشان يشتغل على نفسه، مش بس في حياته الشخصيه ولكن كحياته المهنيه كمان. فالنهارده هنقابل قامه واحد القاده اللي بيمثل قدوه حقيقيه جوه المجال، وهو كان طبعا انا كان ليا الشرف ان انا زميلته زمان. طبعا يعني مش عارف يعني اقول ايه ولا ايه، بس اتزاملنا وكنا اصدقاء وكانت تربطنا علاقه اخوه وصداقه وحاجات كتيره صراحه. ومش بس كده ولكن حتى جوه المجال ليك تلامذه كتير، وانا مش عايز اكبرك واقول كمان حتى بمثابه ابناء، بس هنتكلم معاه النهارده مش بالشكل التقليدي، بشكل الأب والأخ والصديق للطلبة. معايا النهاردة الدكتور محمد عبد العزيز، رئيس قسم هندسة السيارات بجامعة عين شمس بكلية الهندسة طبعا. وهو طبعا شرف لي ان انا اكون هنا النهاردة، مش بس كخريج ولكن بقبولكم للاستضافة الكريمة دي، وان انا ابقى جزء النهاردة كمان. انا عارف ان انتوا النهاردة عندكم مناقشات المشاريع بتاعت الشباب بتوع بكالوريوس النهارده، فهو زي ما بنقول الفرح فرحين. بالظبط كده. اهلا بيك يا شادي في بيتك. فعلا احنا مش عايز نكبر نفسنا، بس احنا بقالنا 25 سنه. السنه دي الدفعه 75 واحنا كنا الدفعه 50. فمنور الكليه ومنور بيتك يخليك. وان شاء الله يكون يوم لطيف يعني. يا رب ان شاء الله. انا النهارده عايز ابتدي بقى معاك زي ما قلنا كده في الانترو، مين هو الدكتور محمد عبد العزيز؟ لان هو اغلب الشباب دول ممكن يشوفوا الدكتور محمد بس في قاعه المحاضرات، او حتى مثلا لما بتيجي، لان انا عارفك شخصيا، فاغلبهم مثلا بيجي تبقى انت معدي فبتقوم ايه مديله كلمتين
بياخدهم يعين الراجل في العظم وبيمشي وبيفضل قاعد يفكر فيهم طول الليل. انا عايزهم النهارده يشوفوا الدكتور محمد من ناحيه زي ما قلت كده الاب والاخ والصديق والقدوه طبعا. تمام. يعني انا محمد عبد العزيز، مش عايز ابدا بقى من البدري قوي عشان ما حدش يعرف العمر يعني، بس انا خريج 2000 سنه 2000، 25 سنه ما شاء الله. اتخرجت من هندسه سيارات. اشتغلت قبل ما اتخرج في شركه من الشركات في تصميم شاسيات العربيات النقل، وفي نفس الوقت انا والدي دكتور احمد عبد العزيز، استاذنا وغني عن التعريف، استاذ في هندسه السيارات برضو، فتعينت في الكليه بالواسطه اكيد يعني. لا كنت الاول على دفعتي الحمد لله ما شاء الله. و تعينت بقى في الكليه، خدت بقى السلك العادي اللي هو ماجستير، وخلصت الماجستير بتاعي سنه 2003، وبعد كده اتجوزت سنه 2004. وبعدين سافرت امريكا عشان اعمل دكتوراه. الدكتوراه كانت في جامعه يونيفرسيتي اوف إلينوي شيكاغو. ويمكن حاجه من الحاجات اللي هنتكلم فيها النهارده ان انا خريج سيارات، ما كانش لسه فيه كنترولز بقى، وما كانش فيه الحاجات اللي هي الادفانسد دي، بس كنت محظوظ ان انا خدت الدكتوراه بتاعتي في الميكاترونكس في شركه كاتربيلر، كانت السبونسر بتاعي. على فكره ما هو اعلانات يعني. على فكره هو ده انا لسه هنخش في الموضوع ده واحنا بنتكلم. هو دور القطاع الخاص مش بس طبعا احنا مش بنتكلم بس في مصر، ولكن عالميا دور القطاع الخاص في والتعاون مع الأكاديمية أكيد. بس طبعا يعني بعد ما حضرتك تخلص لأن هي مهمة. أكيد. كنت محظوظ، اشتغلت في كاتربيلر ريسيرش اند ديفلوبمنت ديبارتمنت، بيسموه البرودكت سنتر اوف اكسلنس يعني، وخدت الدكتوراه. يمكن كنت محظوظ برضو، كنت موفق جدا، اخدت الدكتوراه في 2 و7 شهور ما شاء الله. وجات لي بقى بنتي نور وانا في اللي هي دلوقتي طالبه في الكليه هنا برضو في هندسه عين شمس، بس في قسم ميكاترونكس، ما رضيتش تدخل سيارات يعني. وبعدين اشتغلت شويه في كاتربيلر لمده يعني لغايه سنه 2012 تقريبا. رجعت مصر، رجعت يعني بارشلي 2008 بس فولي 2012، وكملت بقى المجالات بقى مختلفه لغايه لما الحمد لله بقيت رئيس قسم هندسه السيارات. يمكن الطلبه ما بتقابلنيش كتير بسبب المشغوليات الإدارية الكتيرة، لكن منهم في الريسنج تيم بيقابلوني أكتر من الطلبة اللي في قسم السيارات. بس في كل الأحوال شرف ليا إن أنا أبقى رئيس قسم هندسة السيارات هندسة عين شمس، من الكليات العريقة اللي موجودة، اللي بتخلي الواحد فخور وعليه مسؤولية. إزاي الجيل الجديد ده يبقى منتورد بطريقة مظبوطة. هو ده يخليني عايز اسالك صراحه، يعني انا وانت بتتكلم دلوقتي انا عايز اسالك بقى على حاجه تانية خالص، وهمسك من اخر جمله انت قلتها ان الجيل الجديد دايما بيبقى مهم بالنسبه له القدوه. بيبص ازاي طبعا مع اختلاف الاجيال وتعاقبها؟ انت حضرت، مش عايز برضه اكبرك تاني، بس يعني فعليا اخر 25 سنه، بس اخر 15 سنه كانت الحته اللي هي بدات تاخد الاجيال وانت كدكتور وبدات تتفاعل معاهم بطريقه اساسيه. طبعا يعني يمكن هو موضوع مرتبط بالوقت اللي انا رجعت فيه مصر، كان ليه علاقه بثوره 2011 يناير، وكان في بوست عموما في البلد، وهنا بدات اسس حاجه اسمها ASU Racing Team، وده كان هدفه الاساسي ان يبقى في انجيجمنت، وان احنا اللي احنا اتعلمناه بره نقدر نوصله للشباب بدري شويه. في الاول بيبقى عندك ان في فرق في الاجيال، وبتبقى احيانا بتحط لو اكسبكتيشنز، توقعات اقل شويه من الجنريشن. مع تعاملك مع الشباب بتكتشف ان هم لا هم ربنا خلقهم لزمن مختلف، فعندهم مهارات مختلفه. صحيح. والمهارات دي عليك ان انت تاخدها وتطوعها وتديهم بس جايدنس،
هو عمر ما حد هيطلع كوبي من حد. تمام. عمر ما حد هيعرف، بس انت لازم تبقى موجود علشان تجاوب على اسئله مهمه بالنسبه له. بس في الاخر هو تشكيله وتركيبته والمهارات بتاعته والادوات اللي هو بيستخدمها مختلفه تماما عن الطريقه اللي احنا بدأنا بيها، وبالتالي هم اسرع مننا. هم مش بس عشان فرق العمر، لا هم اسرع مننا لان كل حاجه سريعه بالنسبه لهم. نيجي عند دور هندسه عين شمس في وحته القدوه اللي احنا كنا لسه بنتكلم فيها مع تغير الاجيال. انت شايف ازاي مع تغير الاجيال ده المنتورشيب او طريقه ما هم بيبصوا للمعلم وبيتلقوا المعلومه، وحتى هم بعد كده لما ييجوا يتعاملوا مع السوق بيتعامل مع ده ازاي؟ هل بياخدها بضغط وبس، ولا انتوا يعني بتبص لها ازاي وانت بتعلم الطالب؟ طيب يمكن هندسه عين شمس دايما عندنا بنقول الكواليتي بتاع الخريج بتاعنا هو اكتر حاجه، اكبر سكيل موجوده عنده working under pressure. انت هتقول لي اللي هو الشغل تحت ضغط، دايما في ديدلاينز، دايما في ضغط جامد، ودي اكبر يعني اكبر عيب وميزه بالنسبه من وجهه نظر الطالب، ان هو على طول مضغوط وعلى طول ما فيش وقت. بس لما بيجي يطلع بقى في الوركينج انفايرمنت بيبقى لان هو ده طبيعي. هو ده الطبيعي اللي هو اتعود عليه، ده بقى طبيعي وما بقاش عنده مشكله في التعامل معاه. صحيح. لكن زي ما انت قلت، هو فكره المنتور شيب الجنريشن الجديده دي محتاجه ابروتش مختلف شويه. الابروتش ده ليه علاقه بان هو مش عايز يبقى عنده ليميتيشنز، لان انت مش السورس الوحيد للمعلومه. الحمد لله دلوقتي كل السوق العالم بيعلم كل العالم. عندك الشات جي بي تي وعندك الحاجات التانية، اليوتيوب ما شاء الله بالظبط، مش مقصرين. فانت النهارده مش بتتكلم على ان التعلم ليه علاقه بالمعلومه. هو الفكره ازاي تستخدم المعلومه، ازاي توظفها صح، ازاي تعمل فاليديشن للمعلومه. صحيح. ويمكن هي دي المهارات اللي احنا بنديها لهم، انه يمكن هم بيتضايقوا مننا في حته ان ممكن اللي هو بيبعته لنا بنقراه، فلما بنقراه بنبدا نتناقش، فلما بنتناقش بندور على الفاليو اللي هو كاتبها، وبالتالي ده ممكن يبقى شكله مش احسن حاجه بالنسبه له في الوقت الحالي. لكن هو خلاص بيتعود انه مش كل اللي بيسمعه ومش كل اللي بيقراه ينفع ان هو يعتمد انه ده خلاص دي حاجه مسلم بيها. لا، هو لازم يشغل دماغه، لازم يعدي المعلومه على اللوجيك اللي هو اتبنى من خلال وجوده في الكليه. وهنا بيجي بقى دور المنتور، ان هو ما بقاش اسمه تيتشر. صحيح. هو بقى منتور اكتر منه تيتشر، لان التيتشر كان دايما انا بديك المعلومه وبعد كده هتعمل بيها ايه دي نبقى نشوف بعدين. لكن دلوقتي خلاص المعلومه متاحه، ومعظم الاسئله اللي بتجيلك وبعدين هنعمل ايه. على فكره هو انا حابب اضيف نقطه مهمه جدا، ده حتى كان سبب من اسباب ان احنا نسجل في الورشه، لان اغلب الخريجين وانا واحد منهم ذكرياتي في الورشه يعني مع ان احنا كانت تمثل 25% مثلا من الوقت، ولكن الحقيقه ان ذكرياتي في الورشه هي اللي قاعده لغايه النهارده. ايوه. لان ده مش بس عشان في اخر سنه، ولكن ناس كتيره ما تعرفش ان خريج الهندسه بيشتغل في الورشه على كل الحاجات اللي هو هيشوفها في الحقيقه. فهو مش بيطلع بس شغال بايده في الحاجه من وجهه نظر قاعه المحاضرات او الاكاديميه بس، ولكن بيشوفها وبيجربها على الحقيقه. اظن ده يعني كمان موجود حتى لغايه دلوقتي. موجود. يمكن طبعا ما نقدرش جوه الورشه نوري له كل حاجه هيشوفها في الحياه العمليه، لان البراندات كتيره والتكنولوجيز كتيره ومختلفه. لكن هو هنا في الورشه بيحط جزء كبير من الحد الادنى، وكمان مع وجود انشطه زي الريسنج تيم اللي موجود في الجامعه، ان هو اصلا بيبني عربيه ريس بايده، بيطلع يسافر انجلترا يتنافس بيها، بيشترك في مسابقات تانية موجوده في ريجنال. فالورشه برضو ما بقتش تقليديه، ما بقتش فك وتركيب وجزء ده شكله ايه بيعمل ايه. لا، هو الحس التصميمي بقى موجود، انه بيطلع يكومبيت اذا كان جوه مصر او بره مصر. فبقت الحياه جوه الورشه يعني بتكومبلمنت الجزء النظري اللي موجود،
واظن ان الحمد لله احنا فخورين دايما بالكواليتي اللي بنخرجها من هندسه عين شمس، ان هو عجينه بتقدر تتشكل وتقدر تأدي في اي مجال من المجالات، اذا كان الكور بتاعه تكنيكال قوي او حتى لو كان كوميونيكيشن اند انجينيرنج سكيلز يعني. لا وحتى النهارده انا شفت ده النهارده في الورشه، عربيات الكتريك ما شاء أيوة. الله. أيوة. مشاريع التخرج حتى وصلتوا للهيدروجين. بالظبط. فانتوا ما شاء الله يعني لا مواجبين الحاجات اللي فيها سستينابيليتي والاستدامه. يعني ما عادتش بس مشاريع التخرج هي مجرد مواتير البنزين والديزل وحتى الغاز الطبيعي في فتره من الفترات، ولكن انتوا ما شاء الله انا شايف ان هو حتى الورشه بقى فيها حاجات مختلفه. اكيد اكيد. بتتكلم دايما او بتواكب الاختلاف في ده. احد الحاجات المهمه جدا ليها علاقه برضو بالنقطه اللي احنا بنتكلم فيها هو استمراريه العلاقه مع خريج هندسه عين شمس بعد ما بيخرج. المهندسين، وطبعا انا واحد من الناس مثال حي، يعني 25 سنه وما زلنا لغايه النهارده لما باجي ازور هندسه عين شمس انا كاني راجع بيتنا. اكيد بالظبط. انتوا ازاي بتحافظوا على ده مع الخريجين حتى الجدد؟ يمكن هندسه عين شمس معرفش دي تعتبرها ميزه ولا عيب، دايما قسم سيارات عدد الطلبه فيه 25 30 طالب، فدايما بترتبط الطلبه بالاعضاء هيئه التدريس والمعيدين بتوعهم بعلاقه اكتر من علاقه استاذ بتلميذ او معيد بتلميذ. عاده بيبقى فيه كوميونيكيشن اعلى شويه، وده بيخلي انه في اي وقت من الاوقات جوه شغله وبره شغله عنده حاجه عارف ان البيت مفتوح، تعالى في اي وقت هتلاقي حد موجود تساله. يمكن الكليه ما بتقفلش احنا خالص. ما بتقفلش يعني. انا فاكر ايام زمان كنا ما شاء الله قاعدين لغايه الساعه 10 و11 بالليل. لا الطلبه يعني الحمد لله بيباتوا دلوقتي في الكليه. عملتوا حسابكم طيب في سراير؟ لا يعني يعني بينام في اي حته. ينام في اي حته يعني بدل ما يروح ويرجع بدري يعني. هنتكلم في نقطه مهمه جدا بقى وهي تحديات سوق العمل. وطبعا هنخش في كذا نقطه من ده، بس هنتكلم الاول في الجيل الجديد ومع العالم المتغير ده اللي بيحصل حواليهم، وهم ازاي بيستقبلوا ده وبيبصوا له ازاي. طبعا اكيد بيبقى عندهم مخاوف كتير، ممكن ما تبقاش منوره قدامهم ان هو المجال زي ما بيقفل في الحاجات التقليديه، بس بيفتح تاني حاجات شانلز تانية او مجالات تانية مشتقه وبتخدم على السيارات. انت شايف ده ازاي؟ ده حقيقي يعني، وده الكور بتاع احنا بنعلم الولاد ازاي. يعني احنا الفكره مش في المعلومه هتتغير، المعلومه هتتطور، المجال العمل احتياجاته هتختلف. هي الفكره ان هي بنسميها competency based education، يعني ازاي انا برفع المهارات بتاعه خريج هندسه عين شمس ان هو يفضل طول الوقت في continuous development. التحديات الحاليه ان التغيرات كبيره جدا، الاندستري مختلفه، دايركشن كبير قوي، بيقول العربيات كلها تبقى كهرباء وتطور كبير جدا في البطاريات، وبعدين في دايركشن تاني يقول لك لا الهيدروجين، صحيح. في لا ده احنا هنرجع تاني للانترنال كومبشن انجن، لا احنا العربيات هتبقى بدل ما هي كبيره كده هتبقى موبيليتي ايكويبمنت صغيره والناس هتتحرك بيها. هي الفكره كلها انه لو هو فاكر ان هو لو اتخرج هو خلاص كده وصل للاوبتيمم والتوب بتاع النوليدج، فهو هيحصل له ديكي من اللحظه اللي بيتخرج فيها. لكن اول ما بيتخرج بيبدا يندمج مع سوق العمل ويبدا يشوف ايه هي الاحتياجات، وعلى حسب المجال اللي هو بيتخصص فيه هو خلاص عنده القدره انه يعلم نفسه. ده حاجه من الحاجات المهمه جدا اللي انا كنت عايز اسالك عليها، ان الخريج او الطالب ساعات كتير جدا بيحمل الكليه زياده عن طاقتها في حته الاكسبكتيشنز او التوقعات. بيبقى متهيأله ان هو لما هيخلص الجامعه هو كده بقى معاه كل الادوات اللي هيشتغل بيها، ما يعرفش ان هي جوه التول بوكس هو اشترى الصندوق بس معهوش لسه بقيه العده. هو زي ما حضرتك كده قلت بالظبط، ودي حقيقه، ان هي لسه حتى العالم ما استقرش على ايه هو السستينبل برودكت اللي هيمشي معانا. يعني ما زالت الاي في لسه فيها تطورات، الهيدروجين بينافس بقوه حاليا، حاجات كتيره جدا زي الهايبريد مثلا ما زالت الناس بتحاول تمسك العصايه من النص. فلو الخريج او المهندس ما عندوش الفاندمنتال هو مش هيعرف يتحرك بين السوق عموما، هيبقى دايما متهيأله، وهي ده دايما المعضله، ان هو لازم يبقى فاهم ان هو السكيل سيت
هي شويه حاجات وبيبني عليها طول ما هو ماشي. لازم يقرا ويتعلم، وان هي رحلته هي فعليا ابتدت. هي مش اللي هو انا كده بقى معايا كل حاجه ونازل اشتغل بكره بدراعي. ولا انت شايف ايه؟ لا، الكلام اللي بتقوله ده مظبوط 100%. احنا الجنريشن ده الميزه والعيب في نفس الوقت انه يقدر الشيفتس كتيره وحتى العالم نفسه بالاحداث اللي حوالينا. فجاه تلاقي السبلاي تشين وقفت، فجاه في ابيديميك وقف كل حاجه. الجيل ده بيتعرض لدايفرستي حتى مش بس في النوليدج بتاعه الاوتوموتيف، ده الايكونومي بيتحرك ازاي، ايه البرايوريتيز في الحياه حتى، يعني مش بس بتكلم على الموبيليتي. فلا هم يمكن احنا بنسيت الاكسبكتيشنز دي معاهم في محاضراتنا او في اللقاءات اللي بنقابل فيها الطلبه، انه اللي احنا بنديهولك ده اتس زي ما تكون بتروح الجيم بالظبط. انت رايح الجيم عشان تقوي عضله، بس انت لسه مش عارف تستعملها في ايه قوي. الله ينور عليك. فاحنا رحنا الجيم وبقيت فت، هتاخد بقى شغلانه هتعتمد على عضله معينه، فهتبدا تقوي العضله دي لان هي عندها الانيشال فلكسبيليتي ان هي تتحرك. لا، وانا مثال حي على ده. يعني انا مثلا اشتغلت في المبيعات بالباك جراوند بتاع الانجينيرنج بتاع الهندسه، وبشتغل في مجال السيارات. غيري في خدمات ما بعد البيع سواء صيانه او قطع الغيار، وفي غيري يشتغل في الاوبريشنز كعمليات، وازاي ان هو بيحسنوا الاداء بتاعه مجال السيارات سواء مراكز خدمه او حتى مصانع. يعني مش بس بيطلع المهندس عنده المقدره ان هو بس يشتغل في التصميم، لان هو فعليا، وده انا احب طبعا انت تكلمنا فيه اكتر، حتى المواد والمواد العلميه والتجهيز الكليه بقت بتاخدها ناحيه تجهيز المهندس للمختلف المجالات المذاكره، حتى الاي تي. يعني انا بالصدفه مثلا من سنتين بدات اشوف خريجين هندسه قسم سيارات بيشتغلوا ككونسلتنتس في الاي تي للاوتوموتيف. صح، عشان الجزئيه دي، لان هو بيبقى عارف المجال نفسه بيشتغل ازاي، فبيقدر يعمل تيلرنج للسولوشن من بروسبكتيف الاي تي ليه. وبالتالي بداوا مهندسين السيارات يخشوا السوق ده، بداوا يخشوا ككونسلتنتس فريش جراديويتس. على فكره انا بتكلم على فريش جرادز. فهي الجزئيه دي عايز اعرف الكليه بتقدر تتناولها ازاي بيقدروا يساعدوا الخريج ان هو يبقى عنده المرونه دي في التفكير. زمان كان بس اللي هو اللي بيطلع بيشتغل يا صيانه يا مصانع، احنا عارفين ده، ولكن ده دلوقتي اتغير تماما. طيب يمكن برضو حاجه من الحاجات اللي هي انتشار فكره الفريلانسنج جوه كفكره. اصلا عندنا طلبه كتيره جوه الكليه وهو اصلا طالب في الكليه بيبقى فريلانس في توبيك معين، وعاده الدرايفر الاساسي وهو بيفكر هو عايز يسكيور سورس اوف انكم كويس. وبالتالي كان في بوست جامد جدا في الاي تي سولوشنز، وكانت البيمنتس اللي بياخدوها مناسبه، فبدات بغض النظر عن الديسيبلين بداوا يطوروا نفسهم في ازاي يعملوا اي تي سولوشنز. يمكن مع ظهور الاي اي بدا يحصل ديكلاين سنه للاوبورتيونيتيز اللي في الدايركشن ده، بس هو في الاخر هو برضو طالب، هو هيز دريفن للكارير اللي هو بيدور عليه والستاندرد اوف ليفنج اللي هو بيتطلع عليه، وبيحاول يبص. هو خلاص الطالب اللي هو ما بقاش طالب بقى، الخريج ده ذكي، هو عايز ازاي يحقق يكريت لنفسه اوبورتيونيتيز، وخلاص هو عارف انا ازاي ديفلوب السكيل، ما بقتش حاجه صعبه. ديفلوبينج السكيل السورسز موجوده اونلاين، وهو هي ليرند هاو تو ليرن، هو عارف ازاي يتعلم، فخلاص مفيش حاجه بالنسبه له. عايز بكره يعني بغض النظر انه ما ينفعش ابقى طبيب، هجيب الفيديوهات بتاعت الطب ونعمل عمليات، مفيش مشكله ما دام القرشين هيبقوا كويسين حاضرين القرشين موجودين تمام، والعيان الحمد لله ان شاء الله مش هيموت يعني. طب دكتور، هو من الحاجات اللي انا لمستها في كلامك ان انتوا حاطين ايديكوا على ان هو في فجوه بتحصل بين سوق العمل ساعات والاكاديمي، واللي عجبني انا شخصيا ان انتوا بتحاولوا دايما تواجبوها وتغطوا الفجوه دي كويس. انت شايف هل المجهودات اللي بتتعمل حاليا كفايه، ولا ده بيحتاج دايما شغل مستمر؟
بص، هو مفيش حاجه بنقدر نوصل فيها الاوبتيموم، دايما في تطور، لازم نحسن من نفسنا. يعني احنا النهارده في مشاريع التخرج النهارده جايبين ناس من شركات هم اللي بيعملوا المناقشه. كان زمان المناقشه بتعتمد على دكاتره الجامعه هي اللي بتناقش، صحيح. فالنهارده انا عايز الخريج بتاعي يحصل له الاكسبوجر الحقيقي في اخر يوم ليه في الكليه وهو بيناقش المشروع. اللي بيناقشه حد اصلا بيشتغل في شركه من الشركات، وبالتالي حتى يعني انا فخور ان معظم طلبه سيارات عين شمس هو كلهم اصلا مطلوبين للعمل دلوقتي. وفي ناس النهارده بيعلم على اسم الطالب واثناء انت فاكر انا واحد من الناس اللي واخد من عندك من على مشاريع التخرج زمان؟ بالظبط كده. فانت النهارده دي الفاترينا اللي انت بتعرض فيها البرودكتس بتاعتك. صحيح. البرودكت بتاعي هو الخريج بتاعي، وسوق العمل موجود معايا. دايما الفجوه عمر الاكاديميا ما تقدر تقفلها، لازم في دايما انتر اكشن ما بين الاكاديميا والاندستري. على حسب بقى الماتيوريتي بتاعت الاندستري، ومين ويل تريند او ويل اكويبد ان هو يقدر ياخد التالنت اللي موجوده ويقدر يشوف العجينه دي تمشي معايا اكتر. وده بنقفله دايما بالسمر تريننجز اللي موجوده، جراديويشن بروجكتس جوينت ما بين اندستري والاكاديميا. ده بيقفل جزء كبير من الجاب، بس عمره ما هيقفل الجاب 100%. بص، وانا عاجبني جدا لان انا عارف مجهوداتك انت من زمان مع القطاع الخاص دايما، وناس كتير ما كانتش تعرف حته ان حتى رسائل الماجستير والدكتوراه بتتم بالتعاون مع مصانع كبيره في العالم مش بس في مصر. صح. والمشاريع كتيره ولتطوير حاجات كتيره جوه مجال السيارات، مش بس السيارات زي ما انت قلت كده وتفضلت، حتى المعدات، سيارات النقل والشاحنات، حتى الجرارات الزراعيه. ناس كتيره ما تعرفش المعلومه دي، ولذلك بيبقى دايما متهيأ لهم ان الراجل اللي قاعد بيدرس في الكليه ده هو بعيد تماما عن المجال الحقيقي اللي هو هيشوفه بره، ولكن ده غير حقيقي انا عارف. بس يعني لا، يا ريت تدخل لنا احنا اكتر النهارده في حتى التفاصيل، مشاريع تاخدنا التخرج فيها عندنا اكتر من شركه موجوده بتسبونسر مشاريع تخرج. وفي بعض مشاريع التخرج الطلبه اللي فيها بتعملها لان هم السكيلز اللي بتاعتهم العاليه هي بتاعت ريسيرش اكتر، وهو هيروح يشتغل في شركه تصميم او هيروح يشتغل في مجال تاني. بنشتغل في حاجات ليها علاقه بالالكتريك موبيليتي، بنشتغل في حاجات ليها علاقه بالهيدروجين انريتشمنت، بنشتغل في حاجات ليها علاقه بالغاز الطبيعي، بنشتغل في حاجات فيها AI تولز بنستخدمها عشان نحسن بيرفورمانس بتاعت سيستمز مختلفه جوه الايكويبمنت او العربيه. فكل دي حاجات بنعملها. الطالب بتاعنا ما بقاش فكره ان انا عندنا منهج ولما نطلع بقى لسوق العمل نبقى نشوف هنعمل ايه. أيوة. لا، ده ما بقاش موجود الحمد لله. والكلام ده يمكن بقى لنا زي ما انت قلت 10-15 سنه هو ده الوضع يعني. طب وايه دايما اللي هي التحدي اللي بيقابلك لما بتيجي تعمل الكولابوريشن او التعاون ده مع المجال او الاستثمار او القطاع الخاص او المستثمرين او حتى القطاعات الصناعيه؟ ايه دايما اكبر تشالنج بيواجهك؟ اعتقد انه دايما مازال أو في جزء منهم كبير دايما بيبص للجامعه على ان هو كيان اكاديمي بحت. بتعالجوه ازاي؟ يعني اكيد في باد هيستوري موجود، والاندستري ممكن يبقى عندها حق في ان في مرحله من المراحل كان في الفجوه كبيره قوي ما بين السكيلز اللي مطلوبه وايه الحاجات اللي الاندستري محتاجها دلوقتي، لان الاندستري دايما بيبص على ROI ريتيرن اون انفستمنت. صحيح. حتى لو هو في عنده شويه بادجتس بيحطها للكوميونتي او ازاي ان انا اسبورت ده، بس بيبقاش مستني من وراها حاجه تفيد البيزنس. النهارده لا، بقى في عندنا شركات فاهمه كويس قوي ان هو يقدر ينيشيت برودكت حتى او فيتشر في برودكت من جوه الجامعه بشويه شباب عندهم الانوفيشن باور عالي جدا يقدر يخليه يقدر يحقق. وعندهم كمان الباش، يعني عندهم الشغف وعايزين يحطوا الطاقه في ده. بالظبط كده. التشالنج الكبيره انه عدد الشركات اللي موجوده في مصر، طبعا انا بتكلم على مصر، اللي بتحاول تبروموت انوفيشن وعندها النو هاو واند ذي ار ذا OEM الحقيقي بقى اللي يقدر يعدل في حاجه كبرودكت، لكن كلهم بيقدروا يعملوا اكسلنس في السيرفيس او في الاوبريشن.
وهنا بيبقى عنده شويه مجال ان هو يقدر ياخد شويه ايدياز ويعمل لها امبلمنتيشن تحسن الافشنسي والبرفورمانس جوه الشركه بتاعته. فاظن الفجوه قلت، نتمنى ان هي تتحسن. علاقتنا بالاندستري كويسه وشايفين ان هي في تحسن. هنخش دلوقتي بقى في الامثله بتاعه مجهوداتكم. الثلاث مواضيع الرئيسيه دايما الالكتريك فيكلز والاي اي والسستينبل بروجكتس. عايزين نعرف الجامعه بتعمل ايه في الثلاث ملفات الرئيسيه دول. طيب بالنسبه للاي في يمكن احنا واخدين فيها خطوات ظريفه. احنا هندسه عين شمس بننظم حتى رالي سيارات الكهربائيه في مصر، اللي بنترين وبنمنتور كل طلاب الجامعات المصريه ان هم يبيلدوا الكتريك urban single seat car. كان لسه عندنا مسابقه في العالمين في اغسطس اللي فات وده كان الفيرجن رقم 5 ما شاء الله. فاحنا كهندسه عين شمس قدرنا ان احنا نبني هيومن ريسورسز حتى الجامعات اللي ما عندهاش اوتوموتيف ان هم يقدروا يبقى عندهم اويرنس بالالكتريك فيكلز وبيبنوا بايدهم عربيه تحت السوبرفيجن بتاعنا فاندد من اكاديميه البحث العلمي تبع وزاره التعليم العالي علشان نقدر نبني الانفايرمنت والايكو سيستم بتاع اللي هو اهم جزء فيه عامل البشري ان احنا نقدر نبني السكيلز المطلوبه دي. بالنسبه للاي اي من اول جوه الاديوكيشن خلاص الاي اي ده بقى عادي ان انت ممكن تدي مسائل للطلبه هيحلوها بالاي اي. فازاي ان انت تغير اصلا طريقه الاسسمنت، الاستخدام الصح للاي اي جوه حياتنا. الناس كتيره بتبقى دايما بتستخدم الاي اي كان هو عامل مساعد مثلا ان هو يحل مساله، ولكن هي الاستخدام الحقيقي للاي اي ازاي اقدر اوصل او يساعدني في حلول هندسيه صعبه بطريقه ايسر، مش عشان اغش. انا اعتقد هو ده المفروض على حد ما انا فاهم يعني. اكيد يعني احنا جوه حتى جوه الفريم ورك بتاع الكليه والايثيك الكود اللي موجود احنا بنسمح باستخدام الاي اي في بعض الاساينمنتس الموجوده مع الاشاره ان انت استخدمت الاي اي. بس هي الفكره كلها انا الاوتبوت اللي بيطلع من الاي اي محتاج محتاج يحصل له ريفاينمنت، محتاج ان هو تعديه على اللوجيكس والثيريز اللي انت واخدها، لان في الاخر السورس اللي الاي اي بيجيب منه المعلومه اتس ان اوبن سورس. لا والجينيريك اتس جينيريك وما حصلوش ممكن ما عندوش فاليديشن ان هو صح او غلط. في الاخر هو بيساعدنا ان احنا نوصل اسرع. هو بيوفر 60%. هو بيوفر فعليا 60% من الجيرني، ولكن الشغل اللي محتاج يعمله الشخص محتاج يعمل ال 30 ل 40%. والا لو هو الاي اي يقدر يعمل كل حاجه انت بتعملها يبقى انت مالكش لازمه. يعني ده جزء مهم. ولكن احنا بنستعمل اي اي اكتر كمان في ان احنا ازاي نعمل ليرنينج الجوريزمز ازاي نحسن البرفورمانس بتاع العربيه. ففي دي حاجه يعني حتى النهارده كان في مشروع تخرج بيتكلم على القصه دي، ازاي ان احنا بنستعمل اي اي ان احنا ندي بيتر اكسبيرينس لقياده العربيه سيفلي جوه الاوتونوموس انفايرمنتس مختلفه. بالظبط كده. فده مجال من المجالات اللي موجوده واحنا الحمد لله متطورين فيه، وعندنا يمكن العربيه اللي ورانا دي جزء منها ان هي بتشتغل اوتونوموس، يعني هي بتستخدم از ان الكتريك. انا عجبتني قوي والله. بس احنا شايلين كل الاوتونوموس سنسورز اللي موجود عليها يعني موجود ده حاصل يعني. لو رحنا بقى للسستينابيليتي، لا هي السستينابيليتي احنا يمكن جوه حتى الكورسز بتاعتنا عندنا اليونايتد نيشن سستينبل ديفلوبمنت جولز. الكورسز نفسها بنبص على ال 17 جولز وكل كورس ده بيحقق انهي جول من الجولز دي. فحتى الاديوكيشن موجود عندنا بقينا بنربط ما بين الجولز الاس دي جيز مع كل كورس، وازاي ان الكورس ده بيقدر يساهم في انهي جول من الجولز دي. طبعا بالنسبه بقى للجرين زي الرينيوبل انرجيز، زي جرين هيدروجين، زي استخدام حتى الريسايكلينج بتاع الماتيريالز، وازاي ان الاجزاء بتاعت العربيه يحصل لها ريسايكلينج، وده جزء من الافكار بتاعتنا واحنا بنقول الكربون فوت برنت اللي موجود. كل الحاجات دي امبيدد جوه كورسات مختلفه موجوده عندنا، وبنحطها ان براكتس في المشاريع بتاعتنا اللي اذا كانت على ليفل بتاع كورس او مقرر
او graduation project. هو الفكره ان هي الناس ما بتبقاش رابطه ما بين اللي احنا بنقوله ده وما بين ان هو فعليا الخريج اللي هيطلع او هو حتى اللي بينجيج مع كل ده او يتفاعل مع كل ده هو اللي هيطلع فعليا يحل له مشكلته. فهو ده دايما كان وجهه النظر ان احنا نشوف الباك جراوند او الخلفيه بتاعه الخريج بيدرس ايه وبيعمل ايه ومر بايه، عشان لما بيشتغل على اند برودكت او عربيه او معده او عربيه نقل، ايه هي نوع الخدمه اللي بيوفرها وايه هو مدى جاهزيته لسوق العمل. اعتقد هو ده كان اهم نقطه طبعا احنا بنتناقش فيها النهارده. طبعا يعني يمكن هو كل الكلام اللي احنا بنقوله ده بنحاول نوضح للناس ان احنا يعني احنا على التراك، احنا مش بعاد، مش قاعدين في سايلو بعيد عن وان النظريه مش هي التطبيق. لا زي ما بالعكس، ابتدينا. هي نظريه لو ما بتساعدش التطبيق فهي نظريه. الله يخليك. صحيح ده صحيح. طيب احنا في جزء اخير وهو انت لما تيجي تنصح الشباب اللي طالع جديد وحتى زمايلك في المجال، خلينا نبتدي الاول بالطلاب والشباب اللي لسه طالع لسوق العمل وبعد كده نخش في زمايلنا. النصيحه دايما اللي بنقولها انه انت وقتك وصحتك هم دول الاسيتس بتاعتك. استخدام وقتك واستخدام صحتك وانت صغير القصد بيهم ان هم دول الحاجتين اللي طول الوقت بيتحركوا معاك. صحيح. وازاي ان انت تفضل تطور من نفسك وان الدنيا مش مقفولة على حاجة معينة، مفيش ديسيبلين معين او مجال معين هو ده اللي انت بتشتغل فيه، وبالتالي هو ده اللي انت هتفضل فيه طول عمرك. وبنوريهم اكزامبلز كتيره، انت واحد من الاكزامبلز، ناس كتيره من الناس اللي بيجوا لنا الكليه اكزامبلز بنحب ان هم يسمعوا منهم هم اكتر مننا. بس النصيحه الاساسيه افضل طور من نفسك، لان اول ما هتقف هتبدا تديكلاين. والتطوير من النفس دايما والسكيلز والمهارات من اهم الحاجات اللي لاي خريج ومش حتى لاي حد بصراحه. والاكسسبيليتي ان انت يبقى ليك رول موديل انك بتبص عليه، مش شرط يكون واحد، ممكن يبقوا اكتر من بني ادم كل واحد فيهم ليه مجال. بص على الرود ماب اللي هو مشي عليها، حاول تشوف ايه المهارات اللي هو طورها في نفسه، ايه هي التولز اللي محتاج اتعلمها عشان افضل طول الوقت بستعمل الحاجتين اللي ربنا اداهم لنا اللي هم الوقت والصحه احسن استخدام. هو ده بقى بالنسبه للطلبه. طب بالنسبه للزمايل اللي هم الخريجين والناس اللي مشتغلين في المجال؟ والله يعني لو انا بتكلم على زمايلي هو طبعا كل واحد فيهم مميز في مجاله. محتاج دايما يبص ازاي انه يدي opportunities ميد. انت دلوقتي غالبا في مانجمنت بوزيشن. صحيح. المانجمنت بوزيشن يعني انت بتاخد ديسيجنز للبيزنس، وانت بتاخد الديسيجنز دي بص ان انت زي ما انا بقول انا عايز ابني البريدج مع الشباب اللي طالع عشان يطلع لك حد مؤهل اكتر يدي لك بوست للبيزنس اللي انت موجود فيه. خليك طول الوقت انجيجد، ما تفضلش بس جوه البيزنس. حتى لو انت ستيبل جوه البيزنس بتاعك خليك باصص حواليك، في لحظه بيتغير كل حاجه. فلو انت مش باني البريدجز دي مختلفه مع زمايلك القدام، الاكبر منك الاصغر منك، بتدي اوبورتيونيتيز للناس اللي اصغر منك ان هو يطور نفسه، هو ده ضمان مستقبلك انت الشخصي ان انت مادد البريدجز دي ما بين الناس المختلفه. لا وحتى ناس كتير ما بتبقاش عارفه ان في كولابوريشن بين الاكاديميين وبين بعض وبين الاكاديميين حتى والسوق. اكيد ده بيبقوا فاكرين ان كل جامعه كان هي واخده المنافسه على عاتقها زي بالظبط. احنا حتى كزملاء في العمل بتكلم حتى احنا كشركات احنا اغلبنا بيبقى احنا اصحاب وزمايل. ايوه وبنتقابل بالليل بنقعد مثلا نشرب قهوه سوا او بتاع. الناس مش متخيله ان ده بيحصل. لا طبعا بيحصل وهو لو ما كانش بيحصل ما كانش يبقى اي حد فينا حاسس، هيبقى طول الوقت حاسس بريسك. صحيح. لا في تعاون وما دام بنحافظ على الكونفيدنشاليتي بتاعت الشركه بتاعتنا، التعاون ده مهم ومطلوب يعني، ومفيش تطور من غيره يعني. والله يا دكتور محمد احنا عندنا اخر بقى فقره هي دايما بنحب في الحته بالذات لما بيبقى فيه انجيجمنت، وانا بستغل ده عشان بالذات ان هي في مكان عريق زي هندسه عين شمس، ان لو عندنا حد من الطلبه يعني بعد اذنك طبعا لو اكيد نفسهم يسالوا اسئله او حاجه استفسارات
اكيد. يعني طبعا يشرفنا ده. انا كنت عايز اسال بس عن المجالات اللي ممكن ان احنا نقدم فيها او نشتغل فيها اول ما نتخرج على طول. يعني هل مثلا في مجالات احنا ما عندناش فكره عنها مثلا، او كل المجالات خلاص معروفه بس؟ تمام. خريج هندسه السيارات عنده ميزه لطيفه جدا. وطبعا اول حاجه بتيجي في بالك ان انا اشتغل في مجال الافتر سيلز ده، يعني وده اكتر مجال الناس بتفضله يعني. الحمد لله في مصر في شركات كتيره، زي مثلا النهارده عندنا ناس بتحضر معانا المناقشات، مثلا من جنرال موتورز. هو جاي عايز يعين 2 أو 3 عشان يشتغلوا معاه في الكواليتي جوه الخط. طب ايه علاقه اوتوموتيف؟ انت اتعلمت حاجات كتيره ليها علاقه بالكواليتي؟ الاجابه لا. بس انت عندك السنس بتاع الاوتوموتيف، ان ازاي العربيه دي على خط الانتاج لو حصل فيها مشكله تبقى بعينك، عشان انت فاهم ان دي حاجه شكلها غلط، او حاجه عارفها كويس جدا ان البرفورمانس بتاع العربيه دي عمره ما هيظبط لو الحاجه دي راكبه بالطريقه الفلانيه. فانت هتلاقي ان لا، ده مجال ممكن ما يجاش مش جاي في بالي ان انا ممكن اشتغل جوه المصنع على حاجه ليها علاقه بالكواليتي. لا، الكواليتي دي حاجه من الحاجات اللي الناس كتيره، ويمكن زميلنا باشمهندس شادي صفتي هو يمكن واخد اكبر جايزه في مصر في الكواليتي، وهو خريج اوتوموتيف يعني. وحاليا في شركه من الشركات الكبيره في الامارات بالتعاون مع الصين، وماسك البرودكشن دلوقتي بشكل عام. فده مجال من المجالات اللي ممكن ما يجيش في بالك. مجال تاني اللي هو التصميم. هتلاقي عندنا بعض الشركات برضو في ناس شباب مهندسين موجودين قاعدين من شركه MCV بيحضروا مناقشات المشاريع عشان عايزين ياخدوا الناس منكم يشتغلوا في التصميم بتاع الاتوبيس. ففي ممكن ده ما يبقاش مجال انت متخيل ان يكون متاح يعني. في برضو من الناس اللي حاضره النهارده وعايز برضو ياخد ناس تشتغل معاه، شركه متجر اللي هي بتعمل عربيات الجولف كارز الكهرباء الصغيره، وبيشتغلوا في الموبيليتي سولوشنز. عايزين ناس تشتغل معاهم في الانوفيشن بتاعه الموبيليتي، بتاع حاجه اسمها لاست مايل ترانسبورتيشن. كل الحاجات دي يمكن انت جوه الكورسات بتاعتك ما تقلقش ايه ده انت ينفع تشتغل في المجال ده، لكن المعلومات اللي عندك والعلم اللي انت اتعلمته هي دي التول الاساسيه اللي تخليك تقدر تشتغل في المجال ده. ويمكن انا اخدت فيدباك كويس، يمكن كنتوا اول جروب بتناقشوا في كذا حد فيكم لقيتهم معلمين على اسماء بعضيكوا كده، احنا عايزين الناس دي بعد المناقشه عايزين نعمل معاهم انترفيو. هو انا احب اضيف حاجه كمان على اللي قاله الدكتور. في مجالات كتيره جدا بتشتغل مع قطاع السيارات وبيحتاجوا الفاندمنتالز بتاع قطاع السيارات. يعني عندنا مثلا الناس اللي بتشتغل في المبيعات سواء في العربيات النقل او المعدات او هو لازم ياخد حد مهندس ومهندس سيارات كمان بالتحديد، لان هو بيبقى عندك الفاندمنتالز لما بتمسك تكنيكال شيت انت فاهمه. بس بيحتاج ايه بقى؟ بيحتاج ان انت يبقى عندك البيسكس بتاع الكوميونيكيشن سكيلز. مثلا واحد بيحب ان هو عنده كاريزما حلوه، ان هو يقعد يتكلم مع الناس، بيعرف يبقى متكلم فاهم قصدي، يعرف يبني بريدجز في الكلام. واحد تاني مثلا ممكن يبقى في التسويق برضه بياخدوه، لان هم عايزين حد دماغه ان هو بيحب المجال ده وبناء عليه يعرف يزود في ده. واحد تالت في سلاسل الامداد في السبلاي تشين واللوجيستكس. واحد رابع هتلاقيه في الداتا زي ما قلنا الديجيتال ترانسفورميشن والداتا ترانسفير والاي تي، لان هو مش كل المجالات بيبقى عايز هارد كور الكتريك انجينير مثلا او ميكاترونكس. لا، ساعات هو عايز سولوشن انجينير، بس حد جاي بالباك جراوند بتاع الاوتوموتيف، فاهم يعني ايه عربيه، فاهم معنى ايه جيرني، ان من اول ما الزبون بيخش مركز الخدمه او معرض السيارات او حتى التوكيل ايه الرحله. مهندس السيارات بالتبعيه بيبقى عنده السنس ده، بيبقى عنده حب العربيه نفسها. اغلبنا يعني خليني اقول وانا بمنتهى الاريحيه 80% من اللي بيخش سيارات حتى لو دخلها غصب فهو بيحبها على الاقل، فهو بيبقى على الاقل حابب حاجه في المجال. هتطلع تروح فين حوالين المجال ده؟ انت الوحيد اللي بتقدر تجاوب على السؤال ده بناء على امكانياتك انت الشخصيه، مش بس امكانياتك الهندسيه. يعني انا صراحه انا واحد من الناس انا ما كنتش قوي تكنيكال ومعترف بده، بس قعدت ادور على انا بحب ايه جنب السيارات، لان انا بحب السيارات. بس مش زي الدكتور محمد مثلا كقامه علميه ما عرفش نفسه مثلا في الحته دي،
ومش عيب. المهم انك تعرف ازاي تستخدم العلم اللي انت اتعلمته وتزود عليه في النوليدج والسوفت سكيلز، وانك توصل للي انت عايزه. هو انا برضو فعلا كان عندي نفس السؤال اللي زميلي سأله، وبرضو يعني بالنسبه لينا كسيارات، احنا يعني سيارة السيستم السياره داخل فيه يعتبر كل سيستمز الانجينيرنج، فانت بتقدر يعني انت بتكون متلخبط فعلا، فانت عايز يعني هتشتغل ايه بالظبط. يعني في الاوبشنز كتير قوي كمجالات، ودلوقتي فعلا في مصر ابتدى مجال السيارات يحصل فيه طفره، من حيث العربيات الكهرباء اللي ابتدت تتصنع، ومصنع النصر اللي ابتدى يشتغل، ومتجر طبعا. فيعني احنا عايزين نصيحه، يعني نعمل ايه بعد التخرج كطالب؟ يعني ايه المطلوب مني عشان اعرف اختار صح؟ او طيب النصيحه الاساسيه انه هيبقى عندك opportunities كتير، هتروح تقدم سي في بتاعك وهتقدم في بوزيشنز مختلفه. هو الحاجه الاساسيه اللي احنا ما بنعرفش نوفرها لك جوه الكليه انك تبقى ملتزم في بيئه عمل معينه. التزام في بيئه العمل مختلف عن الكليه. الكليه فيها شويه فلكسبيليتي، باجي المحاضره ما باجيش المحاضره، حد هيقول لي المعلومه اشوفها متسجله. هنا اول ما بنبدا نخش في مجال العمل المود بتاعنا بيتحول الى ان في ديسيبلين، في التزام. فده اول حاجه بتعملها، ان انا عندي opportunities مختلفه. هناخد من كلام باشمهندس شادي، في حاجه قريبه لقلبك، شغلانه معينه شكلها حتى لما هتدخلها ممكن تكتشف ان مش هو ده، بس لازم تقعد تاخد الاكسبيرينس بتاعت الالتزام ببيئه عمل معينه فيها بروفيشنال كوميونيكيشن وترانزاكشنز بتتم جوه بيئه العمل دي. والنصيحه ان انت ما تتنططش في الاول كتير، اقعد خد الخبره كامله، خد سنتين مينيمم. صحيح، مينيمم سنتين مينيمم قاعد في نفس المكان، حتى لو انت مش حاسس ان انا هو ده اللي انا عايز اعمله، بس على الاقل في السي في بتاعتك يبقى ان انا اشتغلت في مكان قعدت فيه ستيبل. معروف ان الواحد وهو فريش جرادويت مش المفروض ان هو بيقعد كتير في نفس المكان، بس ما ينفعش يقعد شهرين هنا و3 شهور هنا وعمال. واحنا عندنا كخريج هندسه عين شمس انت كده كده مطلوب في الماركت، فهتلاقي اوبورتيونيتيز كتيره موجوده. زي ما بقول لك الناس قاعده فوق عمالين يسالوا هو ده اسمه ايه عشان انا عايز اخده وانا ماشي. ولسه حد كمان ما كانش قادر يوصل يجي معانا النهارده، طب لو سمحت ابعت لي السي فيز بتاعت الناس اللي عندك كلها، انا محتاج اعين 5 أو 6 من الدفعه الجديده. طبعا بغض النظر عن موضوع الجيش، بس فانت اوريدي مطلوب في الماركت. بس اهم حاجه وانت بتختار بص على المكان اللي هتتعلم فيه اكتر، مش المكان اللي هاخد فيه فلوس اكتر في الاول. انا عارف كلنا خريجين جداد، العروسه قاعده مستنيه، عايزين نعمل الشقه وعايزين نتجوز وعايزين نعمل، بس اللي هيقعد لك في الاخر هو الاكسبيرينس اللي انت بنيتها. والاكسبيرينس دي هتبني ازاي غير لو انت قعدت ستيبل في مكان، ما دام عملت فيه اكسبتنس للاوفر وتعينت، على الاقل اقعد 2 سنين اتعلم فيهم كل حاجه، واثناء ده اكسبلور وكل حاجه، بس ما تتحركش قبل 2 سنين. دي نصيحه اساسيه. معرفش لو باشمهندس شادي عايز يضيف حاجه يعني. هو انا عايز اضيف لك بس كم نصيحه هيفيدوك جدا. اول حاجه، دايما لما هتطلع تشتغل وهتقابل، سواء اشتغلت في مبيعات، صيانه، ايا كانت الاداره اللي انت هتشتغل فيها، عايز تحل اي مشكله، حط نفسك مكان الزبون. اعتبر نفسك انت الزبون وعايز المشكله دي تتحل ازاي. ساعتها هتفكر في حل سهل وهتبقى فعلا مبتكر. ما تعقدهاش على نفسك ولا حتى على اللي قدامك. يعني خلي بالك ان انت فعليا بتعمل ده حتى وانت في هندسه كطالب. لما بيتقدم لك مساله وبيتقال لك حلها، انت بتحاول تشوف اسهل طريقه تحلها بيها ايه. انت رايح جديد لسوق العمل، خلي بالك من معلومه مهمه جدا. اغلب الشركات مش فارق معاها انت تعرف ايه، لان هو كده كده عارف ان هو هيعلمك وعايز يعلمك فريش. هو يهمه الاتيتيود بتاعك، مدى ان هو يحس ان انت عندك القابليه للتعلم والايجرنس، او يعني ان انت عندك الشغف ده، هو ده اللي يهمه. حط نفسك دايما مكان اللي قدامك، ده سر النجاح. ويعرف ان هو اكبر عدو ليك هو نفسك ودماغك. الايجو ثم الايجو ثم الايجو. اي مهندس لما بيطلع بيبقى فاكر ان هو عنده كل العلم اللي في الدنيا، وده مش صحيح تماما.
انت اول سلمه، انت عندك بس الفاندمنتال. للاسف هي كانت بتتقال لنا احنا زمان، كان دايما يتقال لنا ايه، انت اسمك بالقلم الرصاص، فاحنا كنا نتضايق جدا. بس انا اكتشفت انها ده حقيقه. انا اول 5 سنين انا ما اعرفش حاجه، دي حقيقه، لازم تعترف بده. وان هي النولج اللي انت هتبنيه حتى بعد 20 25 سنه، انا ممكن فريش جراديويت يطلع يعلمني معلومه جديده انا مش واخد بالي منها. فدايما ابني على اللي عندك، وما تخليش الايجو بتاعك ان انا كلمه انا مهندس ان انت امتلكت كل النولج. لا، انا مهندس معناه ان انت عندك حاجه زياده في التول بوكس، ولكن انت بتبني وبتشتغل على نفسك. ده مهم جدا، هو ده هيبقى سر نجاحك بعدين. دلوقتي انا خريج قسم سيارات، انا مثلا واحد طموحي ان انا اشتغل مثلا في الفورمولا 1 ناسكار او الفورمولا 2، فهل انا عندي المقدره ان انا كخريج على طول فريش جراديويت ان انا اقدر اشتغل هناك، وازاي عموما انا اقدر اعمل كده؟ طيب يمكن المجالات اللي انت اخترتها دي ده التوب بتاع الاوتوموتيف، لان اي انوفيشن بيحصل في مجال الاوتوموتيف هو بيتحط الاول في الانفايرمنت اللي انت قلتها دي، اذا كانت فورمولا 1، اذا كانت ناسكار، اذا كانت اي ليفل اوف كومبيتيشن، لان كل الشركات الكبيره اللي في العالم هي كل التكنولوجي بتاعتها بتحطها في المكان ده قبل ما تخليها كوميرشال عند الباسنجر كارز او لو حتى كوميرشال يعني. كنت سعيد الحظ ان انا كنت في فالنسيا مره مع تيم فراري بزورهم، وكنت بسالهم الكواليفيكيشن، كان برضو عندي نفس الشغف بتاعك، فلقيت ان الشباب اللي هم بيغيروا التايرز، عارف انت بيغير التاير ده معاه ماجستير في الاوتوموتيف في التايرز. فالطريق عباره عن ان انت في كورسات كتيره محتاج تذاكرها، لان المجال ده ليه دايمنشن تاني خالص غير اللي احنا مدينا لك البيزكس. ما اعرفش انت كنت حد دخلت جوه الريسنج تيم ولا لا، بس كانت دي اوبورتيونيتي بالنسبه لك انك تبدا اول تسكراتش المجال بتاع الفورمولا 1 مثلا، اللي احنا بنستعمل فيها فورمولا ستودنت مثلا. ف في كورسز كتيره بتتاخد، محتاج غالبا عشان احنا في مصر حتى في الريجن مفيش تيمز ليها علاقه بالفورمولا 1 او ناسكار موجوده اصلا بيزد جوه الريجن، فانت لازم تطلع بره، لازم تسافر، والسفر بتاعك ده هيبقى مبني في الاول انك تاخد ماجستير في المجال ده عشان تتاهل انك تغير كاوتش وتبقى جزء من التيم. احب اشكرك يا دكتور محمد بجد على اليوم اللطيف ده، وان احنا كنا جزء من يوم مهم في حياه اغلب الطلاب بالذات بتوع البكالوريوس السنه دي. واتمنى ان احنا في الفتره الجايه كمان نقدر نتعاون دايما في اي حاجه فيها منفعه للمجال ده. اكيد شرفتنا، واتمنى البودكاست ده يوصل لاكبر عدد من الناس ويكون سبب من اسباب البريدجنج ما بين الاوتوموتيف كوميونتي والاكاديميا، وحتى الناس اللي بتحب مجال السيارات. ناس كتير ما بتبقاش عارفه دور الكليه ايه في ده، وده يا رب نكون وضحنا جزء منه النهارده يعني. ان شاء الله، وان شاء الله مع استمرارك اتمنى لك النجاح، وكنت منورنا في اليوم في الدفعه 75 من هندسه عين شمس. شكرا وشكرا. متشكرين.